كيف لا نخاف وكيف لا نتكلم عن الجزائر وقلوبنا تنبض خوفا على الجزائر؟ والله إن قلوبنا تنبض خوفا على الجزائر. كيف لا نخاف عليها ونحن الذين تعلمنا منذ الصبا؟ قالوا لنا إذا ضاقت بكم الأرض فاذهبوا إلى الجزائر، فهي جنة وعالم آخر ووطن جميل وحب لا يموت أبدا. قسما بالله يا شعب الجزائر، إنكم في جبهة المجد منائر. قد درسنا مجدكم في أرضنا وسمعنا ذكركم فوق المنابر. النضال الحر فيكم فجره، وقصة الأحرار أنتم والضمائر. وتلونا حبكم أنشودة كنشيد الروض في نفحة طائر. يا طيور الحمام مري على الجزائر، يا طيور الحمام مري على وهران، يا طيور الحمام مري على أراضيهم وسلمي عليهم. مني السلام عليك يا شعب الشهامة والأدب. أهل الجزائر يا سنا عيني وقلبي والعصب، أهل البطولات التي لا ينقضي منها العجب. صانوا العقيدة واعتلوا بجهادهم أعلى الرتب. إن لم أحب الجزائر قل لي بربك من أحب. قد قالها يوما حكيم، نعم المقولة في الأدب. شعب الجزائر مسلم وإلى العروبة ينتسب. اللهم إن الجزائر تمر هذه الأيام في مخاض عسير وتتطلع إلى خير كثير وتخشى من شر مستطير. فاللهم الطف بالجزائر فيما جرت به المقادير، إنك عليم خبير. اللهم إنا استودعناك الجزائر، أهلها وأمنها وأمانها، ليلها ونهارها، أرضها وسماؤها وإسلامها. اللهم احفظ الجزائر من الكوارث والمحن. اللهم من أراد بالجزائر خيرا فوفقه إلى كل خير، ومن أراد بالجزائر سوءا فخذه أخذ عزيز مقتدر. يا رب العالمين.